سلام. Oui سلام، ça va؟ اللي سمعت بها الحكاية نتاع نيخو قاوريه ولا ثعلب تونسيه. هاي فاز على فيسبوك البارح. شنو حكايتها بالله؟ شنو تعليقي؟ خويا شنو تعليقي؟ معناها نقرا في les commentaires، واحد من الناس بهمت. عليه اش فهمت؟ تو السيد مخمخ وقوريه ربي معاه، فهمتني؟ ثعالب تسب وناس تسب، فهمتني؟ برشا تطيح قدر، انا ما حبيتش نحكي فيه الموضوع، ما فما برشا، فما message برجولية نحب نوصله كهو، معناها راهو حاشا اللي ما يستاهل، حاشا بنات الوصول وحاشا اللي ما يستاهل. برس امك انت يا ثعلب، انت تو فاده ما كنتي ثعلب ثعلب، تركيبك الزرق تطلب في ثلاث صياغات مليار تتشرد. وحده كتبت له والله انت جلد وما نعرف شنو وانا ما نرضاش بيه. انت عامله 7 كيلو Surfacer في وجهك وجايبتها مدينة. تي لهنا يا خويا مطلوبين، الشعب التونسي الشباب التونسي راني بالرسمي نشجعكم يجيو خويا، راهو مطلوبين، وفما برشا توانسة معرسين ومتهنين وجوهم به ماخذين قوار. تمشي تاخذ واحدة عفشه في تونس تقول لها السلام ربي، تبدا تعوج لك في شفايفها وتعوج لك في فمها. لاباس يا بنتي لاباس يا اخي، توا عفشه وزرقاء وتتقبح وليه غربه وين، ويزيدوا يتقبحوا ويسبوا معناها كومنتارات ويسبوا. كاللحاسه مش هذه اللحاسه بالله. عاد من غير ما تحكي عليها معاك، هي ما نقول لك ما يصيرش العنبه يقول مقرسه كل حاسه خويا، ولا عندك حق اختي ويبدا يفلم، راهو هذايا راهو كلام معناها راهو حاشا ما يستاهل. هو سب الثعالب، ما سبش لا ام ولا اخت لا شيء، هو سب الثعالب. في تونس وعندنا امهاتنا فهمتني، اما كلمة ثعالب موجهة لكن catégorie اللي تطلع فيها عندي ما نقول لك هذيك. تونسي عمره 25 سنة catégorie نتاع عندي ما نقول لك. catégorie هذيكم هذه ربي معاه، هذه نحكي كان الشاب تونسي عمره ما عارف 28 30 يحب يعرس يحب يعمل famille، يجي باش يخطب خويا دارهم، يجيب لي الذهب ويجيب لي ما نعرف شنو صيغة حمراء وزرقاء وبيضاء وما نعرف شنو هاي بيه والدار و meuble. انت عرفت قداش تكلم في القاوريه؟ 150 مليون ولا 100 مليون، من بعد تروح للدار تنحي المكياج تلقى صاحبك خليفة يتبلك في كعب عظم. تحكي لي 7 ونص 6. انت عرفت قداش تكلم في القاوريه؟ انا والله العظيم عرسي لاني معناها ما تكلفنيش برشا، لاني خويا l'importance تاخذ قاوريه ça va بنت عائلة ومريقله وكل شيء. هاني عليك فهمتني وجوابي بلي message اخر لك والله عايشين وتغسلوا في الماعون وبالكف وعربي يا دي حسرة على زمان بوعمبو. كان انت طلعت مش راجل وصار فيك هكاك هذيك امورك. اما انا نعرف la plupart تاع تونس جوابي وجايبه صغار ومتهني امورها به. وبربي اخر كلمة لك الثعالب تاع تونس يا رقم الثعالب. انت تبدا خاطبه واحد يعيش في المانيا بالبوخ في الحومه والله خطيبي في المانيا، علاش ما خذته؟ شنو تقول لها؟ شنو تقول لها؟ فيزع شنو تقول لها؟ تقول لها بري يدي بري روحي وراك ثعلب وراك بالرسمي ثعلب وزرق وبر وروح.